السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم خليكم معايا في هذا الفيديو هذا، غادي نمشيو واحد الحي ما كيعرفوش كاع الاجانب، واحد الحي زوين وفيه بزاف ديال الحوايج اللي زوينين، فيه مول زوين وفيه بزاف ديال ال magasins اللي كتقدروا تاخذوا منهم حويجات زوينين ورخاصين في نفس الوقت. خليكم معايا حتى لاخر الفيديو. خرجت انا غادا دابايا، كلشي غادي للجامع اليوم الجمعه، تبارك الله. هنا الجوامع هما تيعمروا في الصراحه. ايوا الله يتقبل منهم والله يسمح لينا. نتوما نوريكم بالجامع، شوفوا شحال زوين. الصراحة الجوامع زوينين هنايا في تركيا، كتلقايهم كتشوفوا الناس تيهم لداخل. هذه فيها قهوة لداخل، فاش كيخرجوا الناس من الجامع كيقدروا يشربوا اتاي ولا شي حاجه. انا غادي نوريكم بلاتي. شفتوا الناس جالسين هنا كيسمعوا الخطبة ديال الجمعه، وفي نفس الوقت تي وقرب وقت الصلاة كينوضوا. jour férié، داكشي علاش الناس كلها خارجه دابايا، والوليدات تا هما ما كاين لا قرايه لا حتى شي حاجه، تا هما تبارك الله عليهم بحالهم بحالنا، عزيز عليهم يخرجوا هكايا ويدوروا، ما كيقنطوش زعما وما كيعكزوش. فيما كيلقاو الفرصة كتلقاهم خارجين مع وليداتهم، خارجين الناس الكبارين حتى همايا. مزيان، انا كيعجبني الواحد هكا يكون كيتحرك، ماشي يكون جامد في بلاصتو، ما كيقدر يخرج ما كيقدر يدير حتى شي حاجه. واليوم بارد في الصراحه، جاب الله لبست بعد هذا ال manteau هذا. ما قدرتش، البرد ما كنقدرش عليه انايا، كيدخل ليا مع العظام. ولكن الوقت ديالو ما عندنا ما نديرو، حنا ديما كنبقاو نشكيو، ولكن الحمد لله كل وقت ووقتها. هاد الوقيته زعما الا بغيتو تجيو فيها لاسطنبول راه كيكون الحال بارد، ولكن لبسوا، حيت اسطنبول كل فصل ديالها والحلاوه ديالو، فهمتوا؟ فصل الصيف بوحدو، فصل الربيع بوحدو، الشتاء بوحدها، الخريف بوحدو، يعني profitez. الحي اللي كندوي لكم عليه هو هذا حي باكركوي. كتخرجوا من هاد station ديال مرمراي كتبقاو غاديين طول، تبارك الله. راه قلت لكم اليوم الدنيا عامرة مع الناس ما خدامينش، وليدات الصغار تبارك الله. هو اصلا هاد البلاصة كتكون عامرة ودابا عامرة اكثر. صافي كتمشيو هكايا طول، كتخرجوا من station كدوروا على يديكم اليمين، ها هو الميدان، هو هذا الميدان ها هو، شفتوا كي كيبان لكم؟ راه هما الناس تما. كاينين les magasins هنا، كاينين les magasins كاملين، شوفوا ديال العرايس وداك الشيء. نزلوا من هاد الدريجات وانتم دخلتوا للميدان نيشان، والزحام الزحام. كاين هذا كيبيع داك الشيء رخيص، نوريكم هاد اللعاب. كاين داك الشيء les accessoires عندهم 200 ليره، نضيضرات ها همايا، هادو تا هما زوينين كيعجبوني في الصراحه. ما عرفت شحال داير ليهم، داير ليهم تا هما 200 ليره. هانتوما الذهوبات اللي بغا الذهب. بلاصة الصبابط تا همايا داير ليهم les bottes 890، les bottes هكا قصانين 890، وهاد الطوالين هادو 1090. مزيان في الصراحه، le prix زوين. كتلقاو كلشي، اي حاجة بغيتوها كتلقاوها، ديال التليفون، الميديا، الناس اللي كيعجبهم بوزروق. وكاين هاد السيد هذا تبيع les accessoires، ولكن من الاحسن تجيو عند هذا كيبيع داكشي رخيص وزوين. انا ندخلو نوريكم، راه ما نقدرش نصور لكم بزاف. شوفوا هادو دايرين 150 ليرة، بحال اللي عندي اللي كنت خديت ديك النهار. شوفوا هادي تا هو 150 ليرة، زويونين ورخاصين في الصراحه. هذا كيدير داكشي رخيص، جيو عنده. صافي غادي نخرج نكملوا الطريق ديالنا. كتلقاو هنا Issey Waikiki كبيرة، ها نتوما شفتوها شحال كبيره. كتلقاو هنا، وكاينه في المول نيت اللي غادي نمشيو ليه حتى هي فيها Issey Waikiki. هذا هو الميدان قلت لكم، كتلقاو فيه اي حاجة بغيتوها موجودة فيه. الحويجات هكايا avec des prix زعما اللي مزيانين معقولين par rapport مع بلايص اخرين. اليت هذا جيو عنده كيبيع حويجات زويونين رخاصين. انا نوريكم، شوفوا عنده les manteaux، عنده كلشي. هانتوما fourrure، هادو دايرين هاد les gilets داير ليهم 200 ليره، وهادو 159 يعني 160. شوفوا des prix raisonnables في الصراحه. عنده حتى الحويجات ديال السهرات هكايا، البنات اللي كيبغيو يلبسوا شي حاجة هكايا تكون عندهم شي مناسبة ولا شي سواغي هكا. هانتوما مع ال noir ما تيبانش مزيان مع الضوء، ولكن راه زوينين. شوف هاد اللبسه حتى هي زويونه. وكاينين هاد les hauts تا همايا هكايا pailletés زويبنين اخرين بحال هادو، داير ليهم هاد ال manteau ديال fourrure، داير ليه 2000 ليره. كاينه ديك الجاكيت حتى هي. شوف هاد ال capuchon هذا شحال داير. داير 400 ليره. شوفوا هذا زوين بصراحه كيحمق، هذا 1240 ليره. المهم نتوما مسولونيش على الثمن حيت انا ما عارفاش هكايا بالدرهم ولا بالدولار، نتوما حولوها. زوين هذا ال manteau هذا تا هو زوين هكايا pour les voilées. شحال عامر تبارك الله ما شاء الله. شوفوا هانتوما الدنيا كلشي خارج، كلشي باغي يتسارى، كلشي باغي يشري. كاين هذا تا هو موكس تا هي زوينه، عندها حويجات زويونين نوريكم. شفتوا عندها حويجات رائعين، انا تندخل نوريكم. les pantalons دايرين ليه 700 ليره تقريبا، هذا تا هو 300. شوفوا هاد الجيله شحال كيحمق، 800 ليره تا هوايا. هاد le pantalon تا هو سخيخن. نتوما les prix راه كيبانوا لكم، والالوان تا هما زوينين. وغالا راه معروفه، راه كاينه حتى في التقسيم، عندها حويجات زوينين بزاف. هانتوما راه دايرين ال solde. شوفوا هادو خارجين la mode دابا بالشال ديالهم، دايرين لهم 600 ليره. هادو 500 ليره، زوينين الصراحه والله الا زوين هذا. حتى هادو لي اللور demi-manches حتى هما زوينين. وال marron راه لا يعلى عليه دابا، la mode ديال هاد العام. هانتوما حويجات، تتقولوا لي في التعليق كيفاش جاوكم الحويجات زويونين في الصراحه. ما غاديش تلقاو شي بلاصه هكا فيها حويجات زويونين، جيو لهنايا خذوا منهم. شوفوا هادو الناس اللي كيعجبهم le rouge، ها هو حتى هو كاين زويونين هادو. هانتوما les mini، كاين الاذواق على حسب الناس اللي محجبين، راه كاين الحوايج طويولين، والناس اللي كيلبسوا هكايا قصير ولا ما دايرينش الحجاب راه كاينين حتى هما الحوايج ديالهم. شوف هاد الكرت هذا شحال زوين، هاد كوغال هادي غير جيو عندها، راه ما يمكنش حويجاتها شحال فنين وغزالين وعندهم qualité زوينه. شوفوا خرجوا هانتوما ال marron، marron partout. جينا لهاد المحل هذا سميتو ميس روج، حتى هما عندهم des articles فنين. هانتوما يا شوفوا كاين هاد ال survêt، هاد الفوقاني هذا ب 400 ليره، وهاد ال capuchon ب 480 ليره. اللبسه كامله عندكم هنايا السروال داير 1200، والفوقاني حتى هو 1200. كاينين هكايا des hauts زويونين هذا 750، هذا تا هو زويون. ضربني البرد. شوفوا هادي شحال زويونه اللبسه هكايا. كاينين هاد الكازاكلار هادو تريكوات هكايا سخيخنين دايرين لهم 700 ليره. كاينين les couleurs ديالهم ها هما. هاد الصايات هادو اللي ولاو تخان دابايا دايرين ليهم 1100 ليره. والبوردو اللي كلشي كيحماق عليه هادو 650. هانتوما هو كيفاش كيجي. le pantalon ب 1389. كاينين هادو دايرين 700 ليره، كاين في ال noir وفي هاد ال marron. نوريكم حويجات اخرين. كاين هادو ديال الصيف، هاد الطقم هذا ب 1400 ليره، وقيلا غير الفوق، غير الفوقاني ديالو. ها هما كاين في le noir، كاينين حتى صايات اخرين. هاي le prix ديالها. 1000 ليرة. وكاين هاد الاطقم هادو ب1200 ليرة، زويونين. هاد الحي هذا باش توصلي ليه راه ساهل، كتركبي غير من سيركيجي الا كنتي وسط المدينة صافي، في مرمراي وكتوصلي هنايا محطة ديال باكركوي، كتنزلي فيها، ما عندك حتى شي واحد 20 دقيقة ما كاملاش انت وصلتي دغيا. وكيحطك هكا كي قلت لكم في وسط الميدان، كتهبطي غير مع ديك الهبطه اللي وريتكم في الاول ديال الفيديو وها انت وصلتي صافي. فاش كنوصلوا لهنايا كندوروا على يدينا اليمين، هنايا كاينين deux malls، واحد سميتو كاروسيل هو هدايا، وكاين الاخر اللي لهيها سميتو كاباسيتي. بجوج مزوينين، غير هذا اللي كاروسيل ما فيهش les magasins كاملين، كاباسيتي الاخر هو اللي فيه les magasins كاملين. شوفوا الناس هانتوما خارجين، الدنيا عامرة عامرة عامره، ما نعاودش لكم. دابا المول اليوم غادي نوريكم les marques اللي ما كتعرفوهمش بزاف، هما تركيين وما كتعرفوهمش بزاف. كاين هاد ديري مود هادي اللي هي ماركة زوينة معروفة بالجلد، بالجاكيطات ديال الجلد ها انتوما، ولكن la qualité ديالها زوينة وشوية طالعه في الثمن، ولكن عندهم داكشي خطير جدا. انا غادي ندخل عندهم ونوريكم. بحال مثلا هاد الجاكيت هادي دايرة 12999، ولكن جلد حقيقي. كاينه هادي حتى هيايا، غادي نشوف، 20000 ليره. هي في le prix ديالها غالي ولكن راه زوينه. كاينين هادو، كاين حتى ديال الرجال وديال العيالات en même temps. نوريكم des bottes، هادشي راه كامل جلد كي قلت لكم حقيقي، زعما ماشي هذاك داير 4000 تقريبا. دابا الديكمان هذه ماركة المانية زوينه، عندها سبيبطات زوينين، حتى ال qualité ديالهم زوينه. كاينه هاد كات وولك، هذه عندها des prix شوية raisonnables، رخاصين. هانتوما راه كيبانوا لكم les prix هنا بلا ما نبقى نعاود نذكروا لكم. كاين بزاف ديال le choix. هانتوما قلنا امل شحال le prix؟ هانتوما 1800، غير اللي ما بغاش. وتيبان زوين، تيبان مخدوم مزيان، وحق الله الا تيبان زعما بلا ما ايوا شتي والله الا. هانتوما خذوه من ديكمان، زوين زوين، و le prix ديالو تا هو زوين، qualité ديالو زوين. شوفي هذا تا هو زوين، فنيون في الصراحه، كيف الثلج ولا شي حاجة يجي رائع. شحال le prix ديالو؟ 2800. 2800. هذاك soldé اللي جبت. داكشي علاش. شوف هاد les mini bottes، قلت لكم هادو تا هما le prix ديالهم تا هما مزيان، 1800 ليرة ديال الجلد. كاين في ال marron، في ال noir، كاين هاد le style هكايا ovale، كاينين هادو تا همايا زويون. هذا امل ياك داير لي 2300. كاين plusieurs choix، غير اجيو ليها وغتلقاو اي حاجة بغيتوها، راه كاينين. ها نتوما كاينين حتى les bottes طوالين. هاد la marque هادي سميتها لينانس، حتى هي زوينه، عندها داكشي ديال لانجري، عندها هكايا طبيسلات، داكشي ديال الماعن. شوفوا دايرين هنايا indirim 50%. كاينين هاد les couvre-lits هادو زوينين ديال هاد la marque تاج. la marque تاج من احسن les marques الصراحة في اللانجري، كتعجبني انايا، واخا هي شوية le prix ديالها طالع واحد شويه، ولكن راه كتاخذوا زعما شي حاجة de bonne qualité كتبقى عندكم مده طويله. شوفوا شوفوا، عرفتي هذه والله الا باغاها في الصراحه، باغا بحالها بحالها، ولكن اختي هاد le prix راه طالع 3200 ليره. ايوا اختي نمشي للبلاصه ديال الدوم ونصايبها. شتي هادي الصراحة زوينة تتحمق، هادي داكشي ديال المصبانات. وكاين هاد la marque هادي سميتها اوتيش، حتى هي زويونه، عندها سبيبطات زويونين وعندها les bottes، خصوصا les bottes ديالها واعرين، انا مجرباهم دابا راه 7 سنين هو عندي، ما كيخسر ما حتى شي حاجه. حتى هي الثمن ديالها بصراحة شوية طالع، اي حاجة المهم الجودة فين ما كتبغي شي جوده زوينة راه كتكون الثمن ديالها شوية طالع، ولكن راه كتستاهل، كتشري les bottes مرة واحدة وصافي. هنا لهاد المول اللي قلت لكم ودايرين لهم هكا les activités، حيت الدراري الصغار خداو النتائج اليوم كيفرحوا بهم بحال هكا وكيديروا لهم الانشطة هكايا. شوفوا هانتوما الوليدات تيبانوا فرحانين ناشطين مع راساتهم. طلع هاد البنيته هادي غادي يدير معاها واحد اللعبة. القهوة ديالنا انا والبنات، حيت صافي عينا من الدوران. كنا غنمشيو نديرو البولينغ، ولكن كانت الدنيا عامره، راكم عارفين مع اليوم قلت لكم كاينه عطله، الدنيا عامرة بزاف. حتى المرة اخرى قررنا نخليوها حتى المرة اخرى. وصافي، كانت هذه النهاية ديال الفيديو ديالنا. نتمنى يكون عجبكم ان شاء الله، ولا عجبكم ما تنساوش ديروا j'aime، لابد ديروا j'aime وديروا شي تعليق زوين، خليو شي تعليق زوين باش تحفزوا القضيه. وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله باذن الله. تهلاو في راسكم.